السلام عليكم. Présenter خويا نور الدين بوكعباش. نقصروا شويه ما تهضر normal. هيا d'accord، كيف قلت لي ديك تاع de Gaulle برك، عاود لي ديك تاع de Gaulle. De Gaulle. تاع الفوفيسيفي. قال ماذا الشعب فسيفساء. كي تشوفه من فوق تلقاه الشعب، بصح كي مخفي تلقاه فسيفساء فسيفساء كيما اللوحه الفنيه، بصح ما تفهمهاش. فسيفساء غير مفهومه، خليط من الافكار، بس خليط من الافكار، بصح الاخر الفكره العامه ما كانش. هذه على المجتمع تاعنا. بصفه عامه تاريخيا. تاريخيا على المجتمع تاريخيا الجزائري. مع مجتمع يخاف التنظيم ويخاف الاخر، كي يستقر يموت. هكذا يسمى المجتمع الجزائري. مجتمع هكذا تاريخيا. درك درس تاريخيا تلقى ال remblai تاريخيا موجود، بصح في الواقع مش موجود. في الكتابه، في الواقع تاريخيا موجود، بصح في الكتابات مش موجود. المجتمع الشفوي، يسمى المجتمع الشفوي، يخاف يكتب خاطر الكتيبه danger. الكتيبه والكتيبه يصور روحه بصح ما يكتبش. هز درك الحراك تلقى شكون يصور روحه بصح ما يكتبش، خاطر ما الاخر الكتيبه تخلق له مشاكل. هو الكتيبه عطاه شغل مشكله ليه، يخاف من الكتيبه، يخاف من التفكير، تما ما يفكرش. استهلاكي حتى في الاخر تاعو، هو استهلاكي حتى في الواحد تاعو، استهلاكي حتى في المعيشه تاعو، استهلاكي حتى في الاخر، حتى مع التكنولوجيا رجع استهلاكيه. هو في الاصل هذه التكنولوجيا يوظفها في الحراك باه ينتج افكار جديده. احنا وظفنا التكنولوجيا باه نسلكوا روحنا بعد، تسمى نصوروا روحنا باه نقولوا بلي احنا ابطال. تسمى احنا نكرهوا البطل، بصح احنا نشتيو الزعامه، بصح نشتيو الزعامه تاع المسيرات وما نشتيوش الزعامه تاع المواقف. تسمى احنا مجتمع متطور في المظهر، متخلف في التفكير. مجتمع يشوف السياسه في المنافع ماشي في المبادئ. تسمى الجزائر هذا الحراك عنده بدا الحراك هذا بدا بصدمه نفسيه، صدمه نفسيه بتصويره بكادر ماشي بدا بموقف سياسي. تسمى مجتمع شغل واحد طبيب في علم النفس قال جماعه حطوا الكادر تاع بوتفليقه او الشعب ينفعل يجي يخرج، تولي شغل السبيطار تاع المهابل، شغل المجتمع عالجوه نفسيا. كي زادوا عالجوه نفسيا زادوا عقدوه، زادوا خلقوا له، جابوا له الرئيس بالكرسي، بصح ما جابوا خلاو عاصر في الشرعيه. تسمى المجتمع المشكله تاعو هي الشرعيه ماشي الاستقرار. هو حط كي يدير الشرعيه يستقر، هي contraire. دوك السلطه عندها شرعيه الدوليه تخدم بها، والشعب ما عندوش ثقه ni في الشعب ni بصح عنده ثقه في الاجر. الاجر الشهريه. الشرعيه في الاجر كاينه، بصح الشرعيه في السلطه في السياسه ما ها. ثم هو ما عندوش ثقه في الرئيس، بصح عنده ثقه في الوالي، كيعطوا له السكنه وكيعطوا ها. ثم عندنا انفصام في الشخصيه، عندنا مجتمع عنده معمر بالعقد النفسيه. هذا المجتمع ما يقدرش يكون روحه ما في الدار، ما عندوش زعامه في الدار. كنت درس هذو الشخصيات تاع الحراك، تلقاهم في الدار ما مشين، وفي الحراك يقدر يبان كزعيم، بصح في الدار شخصيه ضعيفه. على دي تلقى في الحراك الغاشي الكل يحوس يبين روحه ها. صح. ها بصح باه يبير باه كي بصح كي تولي البروز شكون اللي يمثل يروح عند السلطه يخاف. هو حاط بلي السلطه هي هو يخاف، هو طرحو كي يهضر مع السلطه دخلوا للحبس. ثم عنده فكره امنيه على السلطه ماشي فكره سياسيه. ثم هو عنده فكره امنيه على السلطه مش عنده فكره سياسيه. ما على بالوش باللي كاين عباد وراء الحراك يتفاوضوا به. كاينه صح. ما باش بيه كاين عباد وراء الحراك يتفاوضوا به، وهو قاعدين في الكراسه ويتفاوضوا به، وهو هو واش يدير؟ قريب راح نوليو كيما الزوايا داروا كيما الزوايا اللي داروا في عند فرنسا. كون كملوا بالطريقه هذه الحراك هذا يرجع زاويه. صح. ها. والحل درك الحل؟ ماشي الحل لازم صدمه. لازم صدمه في الحراك وصدمه الفوق تاع لازم السلطه الفوق تصارح الشعب تقول لهم باللي السوارد ما كانش، جيبوا لي الافكار. ولازم الحراك صار له صدمه، يكون زعامه، يكونوا زعامه من العباد، يكونوا عباد. هي معليش، درك فهمني كيفاه تكون هذه الصدمه؟ الصدمه تكون داخل الحراك. الذكرى باخي راح نديروا الذكرى الاولى. هي راح نديروا الذكرى يكشفوا الاولى. العيوب تاعهم، يبينوا الاخطاء تاعهم. لازم يعرفوا، لازم الحراك يستعرف بالاخطاء تاعو بلي ولا فولكلور ولا عرض ازياء ولا مهرجان تاع التحواس. لازم يبينوا les fautes تاعهم، يعترفوا بالاخطاء تاعهم وينحوا هذيك الفكرة تاع الانانيه. خطر احنا واش كنشوف في الحراك الكتروني، كل واحد زعيم قدام ال portable تاعو. عندنا الزعامه الالكترونيه، ماشي ما عندنا الزعامه الحقيقيه. خطر على يخافوا من الزعامه، parce que في الدار ما عندوش الزعامه. ها تسمى ولا شغل تسلية سياسيه. هو ما وصلت هذه الطريقه، وصلت كما صرات الحضانه، كما حنا دوك حنا شغل la crèche، واحد يروح يشكي لمو، مو تروح دافع عليه باش يجيب له حقه. تسمى هذه ماشي هذه، تسمى هذه فكره تاع اطفال الحضانه. تسمى بالك هذو الاغلبية اللي قاعدين يمشيو كل يتربوا كل من la crèche، كل عاشوا في la crèche. تقدر إيه. تقدر. إيه. ها. تقدر. خاطر هذا حنا اللي قل من هذو تاع 30 سنه. هي 30 سنه، parce que كل عاشوا في الاخر تاع الاغلبية عاشوا في عالمين متناقضين، منفصلين عن العائلة ومنفصلين عن الاخر. على دي تلقاهم شخصيات وحده، كل واحد عنده فكر في راسه. وزيد الكارثة واش هي؟ ان الجهال يقودوا الحراك، جهال. هما اللي ينزلوا في الحراك، جهال ولا supporters تاع البالو. تسمى زوج طائفتين، والشيوخ والنخبه انسحبت. علاه انسحبت؟ كي يدخلوا الاساتذة السلطه، كي يدخلوا الاساتذة السلطه، تسمى شغل عاد يحوسوا على المنافع. تسمى الاجر في الجزائر هو الصراع بين الاجر، في الجزائر هو الصراع بين الاجر والوظيفة والجهل، الجاهل عنده راس المال. ها. الجاهل. والجامعي عنده الوظيفه يحوس يوسع في الريع تاعو. ها الجاهل عنده سلطة في الشارع، parce que راجل هو دوك هذاك الجاهل تسمى رجل اعمال، ايش عنده؟ حانوت صغير. عند الشاب وتاجر كبير، ها. على دي تلقى الجامعي في الاول في الحراك، تلقى par exemple المعاقين هما الاولين، هذيك تعبير بالجزائر handicapé، ومن بعد تلقى وراهم les supporters، ومن بعد تلقاه مورا النساء اللي عندهم ازمات، ها ومن بعد تلقى هذوك النخبة اللي قاعدين يتناقشوا في الحراك. بعد تلقى النخبة الجامعية متناقشه في الحراك، شغل اللي تبادل الاراء في الحراك. بعد تسمى نقاش في الحراك. وش هو المشكلة تاعهم؟ واش هي؟ هما كيوصلوا علاه الجزائر ما يتوحدش تاريخيا. الجزائري يخاف يقود، حتى اللي داروا premier هما داروها مغامره. حنا دوك كيما عايشين كيما الفكرة تاع مصالي الحاج واللي داروا ال premier هما. مصالي الحاج كي راحوا يهضروا معاه قال لهم هذه مغامرة تاع الولاد الصغار. دوك حنا في هذا الحراك ولا مغامرة تاع ناس خايفين من المجهول ورايحين للمجهول. الحراك هو كاين ناس خايفين من المجهول ورايحين للمجهول.